سرطان البحر. سرطان البحر. الأسماك مزينة بآلاف الألوان، وهي تمخر في المياه أفرادا وجماعات بحثا عن الغذاء، وهي تعرف أنها طعام لبعضها البعض، ولم يتذمر نوع منها بسبب أن الآخر يأكله، فقط حين يرون عدوهم يهربون منه. ذات يوم خرج سرطان البحر من جحره ووقف يرصد المكان مترقبا الأسماك الصغيرة. رآها وهي تأتي من بين الشعاب المرجانية وتدور حول الصخرة وتهرب بعيدا عنه. وظل السرطان جائعا طوال اليوم، وحين أظلم الجو تسلل إلى الصخرة واختبأ تحتها. حين أشرقت الشمس وأنارت قاع البحر، استيقظ السرطان وظل متربصا بالأسماك الصغيرة، وأمسك بواحدة وراح يأكلها، ثم ثانية ثم ثالثة، وهكذا حتى شبع سرطان البحر. ومع ذلك لم يكف عن الفتك بالسمكات الصغيرة. تضايقت الصخرة من تصرفات هذا الجشع وقالت له: إن الذي تفعله لهو أمر سيء، إن الذي تفعله لهو أمر سيء، تصطاد من السمك بعد أن شبعت؟ كف عما تفعل أيها الماكر. لم يصغ السرطان لتحذير الصخرة وراح يسخر منها واستمر في لهوه المؤذي. اهتزت الصخرة غضبا فتدحرجت ووقعت من فوق سرطان البحر وغرسته في الرمال. خذ أي جزاؤك أيها الظالم.